مباراة الجولة الختامية من الدوري التونسي بين الترجي الجرجيسي والنادي الإفريقي المحددة الاسم المتوج ملأت الدنيا وشغلت الناس في تونس، وحامت حولها أقاويل عديدة. اتهم خلالها الأفارقة بشراء ذمم لاعبي ترجي جرجيس، واتهم فيها كذلك ترجي الجنوب بالتخاذل أو بالتحفيز على الفوز من قبل النجم الساحلي، ليصل الأمر إلى توجيه رسالة تهديد بالقتل إلى رئيس الترجي الجرجيسي في صورة الهزيمة في سابقة خطيرة هي الأولى من نوعها في الدوري التونسي. ضغطوا حاليا على جرجيس اللي يحبوا معناتها يعديوا ميساج نتاع كان جرجيس خسرت ما احترمتش الميثاق الرياضي، كان ربحت ولا عملت نول اعطيها صحة احترمت الميثاق الرياضي. تو الرسالة هذه المجهولة وصلنا بالتهديد بالقتل، إن شاء الله ما تزيدش تكبر الأمور، إن شاء الله الأمور ما تخرجش على إطارها الرياضي. يجبدوا في الترجي هذا الجريسي بالخيب، يجبدوا في النادي الافريقي بالخيب، يجبدوا في النجم النادي الساحلي بالخيب. انا ناكد لك لا اتصلت بنا النادي الافريقي ولا النجم النادي الساحلي في المقابله هذه، ما اتصلوش بنا، نزههم من انا ناس، واحنا كترجي هذا الجريسي رانا باش نلعب مقابله رياضيه بكل ريحه رياضيه وبكل عزيمه. ولم تقف ضغوطات هذه الموقعة الحاسمة عند ذلك الحد، خاصة بعد دعوة رئيس النادي الإفريقي سليم الرياحي أنصار الأحمر والأبيض إلى التحول بأعداد كبيرة إلى جرجيس ومؤازرة فريقهم من خارج الملعب، دعوة اعتبرها المنافس الثاني على اللقب النجم الساحلي تجيشا مبالغا فيه للجماهير ودفعا نحو مزيد تعكير الأجواء المحتقنة منذ فترة. نحكيو على تهديد بالقتل وللحكم ولرئيس ترجي جرجيس وتجيش للجماهير من الجانب هذا ومن الجانب الاخر، فريق يحفز الفريق وفريق الاخر يقول انه باش يشري ملاعبيه من ترجي جرجيس كتسبقه وفيها برشا شبهات. ظهر لي نحن نطالبوا ماتش لقاء كره للكره واللي ينتصر والاجر ياخذ البطوله. ورغم كل هذه الاتهامات والشكوك والضغوطات الرهيبه من كل الاتجاهات، اعتبر رئيس الترجي الجرجيسي هذه المباراة عادية رغم قيمة الرهان، وستلعب على المستطيل الأخضر، مكذبا كل الشائعات التي تسيء إلى سمعة الفريقين على حد سواء، مؤكدا احترام الميثاق الرياضي وأن اللقب سيكون للأجدر رياضيا. ترجي رياض جرجيسي سيلعب الكرة للكرة وسيحترم الميثاق الرياضي إلى تصفيرة الحكم. عندنا كل الفرق هم على نفس المسافة مع ترجي جرجيس، صحيح من الصدف باش نكونوا الحكم أو الفاصل في هذه البطولة، لكن احترام الميثاق الرياضي لا مساومة فيه. بعد الضغط الكبير المسلط على الفريقين ستكون موقعة جرجيس بين ترجي الجنوب والنادي الإفريقي حاسمة لأمر اللقب، فهل ستكون الفرحة من نصيب الأفارقة أم أنها ستتحول إلى النجم الساحلي؟ ياسين بورقيبة، قناة الكأس، ملعب جرجيس، تونس.